الأمازيغي اللي عاش 100 سنة وأخر سقوط الأندلس 400 سنة، صلاح الدين الثاني وأمير المسلمين يوسف ابن تاشفين. فيا ترى من هو يوسف ابن تاشفين، وما هي قصة حياته وأهم إنجازاته، وليه يعتبر من أعظم وأهم القادة في التاريخ الإسلامي، وما هي أوجه التشابه بينه وبين صلاح الدين الأيوبي، وما هي معركة الزلاقة ولماذا تعتبر من أكثر المعارك أهمية. لكن قبل ما نبدأ ياريت ما تنساش تعمل للفيديو لايك وتشاركه مع أصحابك عشان يوصل لناس أكتر، وتشترك في القناة وتفعل الجرس وقول لنا رأيك في التعليقات. نشأ أبو يعقوب بيوسف بن تاشفين ابن إبراهيم سنة 400 هجريا 1009 ميلاديا في قبيلة لمتونة الصنهاجية، أحد قبائل البربر بين موريتانيا والجزائر والمغرب حاليا. تربى يوسف بن تاشفين في الصحراء في بيئة من الالتزام الديني وقيم الفروسية، وفي شبابه ظهر الشيخ والداعية المجاهد عبد الله بن ياسين، واللي كان بيعمل على نشر الدعوة الإسلامية والشريعة بين قبائل البربر في قلب الصحراء، ونجح سنة 1040 ميلاديا في تأسيس دولة المرابطين بمساعدة من عدة أشخاص، كان من بينهم يحيى بن عمر اللمتوني زعيم قبيلة لمتونة. ومع تزايد قوتهم انطلق المرابطين في نشر دعوتهم والسيطرة على القبائل المجاورة، فأخضعوا قبيلة مسوفة وقبيلة جودالة. لكن خلال أحد المعارك عام 1056 قتل يحيى بن عمر، فاختار عبد الله بن ياسين من بعده أخوه أبو بكر بن عمر اللمتوني عشان يكون هو أمير المرابطين الجديد، فاستطاع فتح سجلماسة وبرغواطة والسوس عام 1057 ميلاديا. وخلال الفترة دي انضم يوسف بن تاشفين إلى ابن عمه أبو بكر بن عمر، وأصبح قائد في جيش المرابطين. وبسبب شجاعته وكفاءته العالية في القتال عينوا الأمير أبو بكر والي على مدينة سجلماسة. ومع مقتل عبد الله بن ياسين خلال فتح برغواطة سنة 1059 ميلاديا، امتلك أبو بكر بن عمر السلطة الكاملة على دولة المرابطين، فمنح نفسه لقب أمير المسلمين، واللي أصبح اللقب الرسمي لجميع حكام الدولة المرابطية بعد كده. وبعد فتح مدينة أغمات سنة 1060 ميلاديا، تزوج أبو بكر بن عمر من أغنى امرأة فيها، وهي زينب النفزاوية. لكن بعد 3 أشهر مل من حياة المدينة المخالفة لطبيعته كمحارب صحراوي، وقرر العودة للصحراء، فطلق زوجته زينب وزوجها إلى ابن عمه يوسف بن تاشفين، واللي كان ليها دور كبير في نجاحات يوسف بن تاشفين وتوسيع سلطته. وبنصيحة منها أمر أبو بكر بن عمر ببناء عاصمة جديدة للمرابطين سنة 1062 ميلاديا، وهي مدينة مراكش. لكن بيرجع الفضل الأكبر ليوسف بن تاشفين اللي يعتبر المؤسس الفعلي لمدينة مراكش في استكمال بنائها وتطورها. وتولى يوسف بن تاشفين بأوامر من أبو بكر بن عمر مسؤولية الحفاظ على الجبهة الشمالية ضد قبائل زناتة، فشن ضدهم سلسلة من الحملات العسكرية الناجحة، ما أدى لتقليص مساحة أراضيهم الواحدة وراء التانية. لكن الغزوات دي لم تنل إعجاب القبائل الصنهاجية زي لمتونة وجودالة جنوبا في الصحراء، واللي بيشكلوا أغلب جيش المرابطين، وبدأوا في التمرد على حكم أبو بكر بن عمر. فعين يوسف بن تاشفين نائبا له على حكم المغرب في الشمال سنة 1065 ميلاديا، في حين حكم هو الصحراء في الجنوب بهدف قمع العصيان. لكن بعد أن تم قمع التمرد في الجنوب، عاد أبو بكر شمالا إلى المغرب عام 1072 ميلاديا لاستعادة سلطته. لكنه وجد يوسف بن تاشفين زادت سيطرته ونفوذه لدرجة كبيرة، وبالتفاوض معه تنازل له أبو بكر عن حكم المغرب، وعاد إلى الصحراء لحكم القسم الجنوبي لدولة المرابطين. وقاد أبو بكر بن عمر عدة حملات عسكرية للجهاد ضد إمبراطورية غانا الوثنية، وقام بفتح أجزاء كبيرة من أراضيهم سنة 1076، وينسب إليه الفضل في انتشار الإسلام في الأطراف الجنوبية للصحراء في عمق أفريقيا. وبعد استشهاد أبو بكر بن عمر في أحد المعارك عام 1087، انتقل حكم الصحراء إلى يوسف بن تاشفين،
وتوحدت تحت حكمه الدولة المرابطية، واللي امتدت من شمال المغرب إلى نهر السنغال والنيجر في أقصى الجنوب. وبعد توليه الحكم وجه يوسف بن تاشفين جيوش المرابطين ضد الدويلات الصغيرة في شمال المغرب، ففتح مدن طنجة سنة 1077 وبلاد زناتة ووجدة وتلمسان عام 1080، وضم الجزائر العاصمة ووهران في 1082. وفي مدينة الجزائر أمر يوسف بن تاشفين بتأسيس المسجد الكبير، واللي يعتبر أقدم مسجد في المدينة ومن أبرز معالمها إلى الآن. وبعد أن أمن يوسف حدوده الشرقية استطاع فتح سبتة سنة 1084، وبكده توحدت المغرب بالكامل وأغلب شمال أفريقيا تحت قيادته، فأكبر وأهم دولة تأسست بالمغرب الإسلامي. لكن في الوقت ده كانت الأندلس في الشمال بتشهد اضطرابات ومشاكل مدمرة، وانقسمت إلى عدة دول صغيرة عرفت بملوك الطوائف، وأصبحت كل مدينة كبيرة دولة مستقلة، مما شجع الملوك الأسبان على توجيه الضربات المتتالية للمسلمين. وبلغ شدة الضعف والذل بالدول دي إن ملوك الطوائف كانوا بيرسلوا الأموال إلى ملك قشتالة كل عام كجزية. واستمر الوضع على الحال ده إلى أن احتل ألفونسو السادس ملك قشتالة وليون مدينة طليطلة سنة 1085، واللي كانت تعتبر وقتها أقوى مدن الأندلس. وتوالى بعدها سقوط المدن والقلاع الإسلامية، فأرسل العديد من ملوك الطوائف رسائل استغاثة إلى دولة المرابطين في المغرب وحاكمها يوسف بن تاشفين. وعلى رأس الملوك دول المعتمد بن عباد حاكم إشبيلية، واللي كان تحالف مع ألفونسو وساعده في إسقاط طليطلة. فأمر ألفونسو بكل غرور وغطرسة بزيادة الأموال اللي بتدفعها له إشبيلية، وأرسل وزيره اليهودي لجمعها، فأهان المسلمين وأساء إلى المعتمد بن عباد. فقام المعتمد بقتل الوزير والسفراء اللي أرسلهم ألفونسو. فأدى التصرف ده لإشعال غضب ألفونسو، قرر القضاء على دول الطوائف وإنهاء حكم المسلمين في الأندلس. وتحالف مع سانشو الأول ملك أراجون وملك نافار وحاكم برشلونة، وتحركوا بجيش ضخم وبدأوا في الاستيلاء على قرى المسلمين الواحدة ورا التانية، إلى أن وصلوا إلى ضواحي إشبيلية، فحرقوا قراها وفرضوا الحصار عليها. لكنهم توجهوا بعد كده شرقا لحصار مدينة سراقسطة. فأرسل بعدها المعتمد بن عباد بضغط من أهالي وأمراء الأندلس إلى يوسف بن تاشفين يطلب منه الإسراع في العبور إلى الأندلس لإنقاذها وقتال ألفونسو وحماية المسلمين. وقال مقولته الشهيرة إن حتى لو أدى التصرف ده لضياع منصبه كملك على إشبيلية، فأحب إليه إنه يرعى الإبل عند المرابطين من إنه يرعى الخنازير لدى ألفونسو. وتنازل المعتمد بن عباد للمرابطين عن مدينة الجزيرة الخضراء عشان تكون مقر حصين لهم ولقواتهم القادمة من المغرب. وبالفعل تحرك يوسف بن تاشفين، واللي كان عمره وقتها 77 عام، على رأس جيش كبير من المرابطين، وعبر البحر إلى الأندلس سنة 1086 ميلاديا. ومع وصوله انضمت إليه قوات ملوك الطوائف من كل أنحاء الأندلس، وتحرك المسلمين بقيادته إلى مدينة بطليوس وعسكر في سهل الزلاقة القريب منها. ولما عرف ألفونسو بده فك الحصار عن سراقسطة وتوجه مسرعا لقتال يوسف بن تاشفين. بدأت معركة الزلاقة في أكتوبر 1086 ميلاديا 479 هجريا، وبلغ عدد جيش المسلمين حسب المصادر الإسلامية 48,000 مقاتل، في حين كان عدد جيش الأسبان 60,000، وفي بعض التقديرات وصل إلى 80,000 جندي. وفي بداية المعركة أرسل يوسف بن تاشفين لألفونسو السادس يخيروا بين الإسلام أو الجزية أو الحرب وفقا للسنة، فأدى ده لزيادة غضب ألفونسو، فاختار ألفونسو الحرب واتفق مع المسلمين على أن يكون يوم المعركة هو يوم الاثنين. لكن ألفونسو خدع المسلمين وخان قسمه، واختار يوم الجمعة 23 من نفس الشهر عشان يكون هو يوم المعركة باعتباره أكتر أيام المسلمين قدسية. لكن كان جيش المرابطين مستعد للقتال وواخد كل احتياطاته وحذره الشديد من خداع ألفونسو. وقسم يوسف بن تاشفين جيشه إلى جزئين. الجزء الأول والأكبر ضم قوات الأندلس وتولى قيادته المعتمد بن عباد، وتوزع كالآتي: الميمنة بقيادة المتوكل أمير بطليوس، والميسرة فيها قوات شرق الأندلس.
في حين تمركز المعتمد بقواته في المقدمة. أما الجزء الثاني من قوات المرابطين فكانت في المؤخرة وانقسمت إلى قسمين. الأول بيضم فرسان البربر ومحاربين أفارقة بقيادة داوود بن عائشة، وتمركزت خلف المقدمة لدعم المعتمد بن عباد. والقسم الثاني الاحتياط وبيقوده يوسف بن تاشفين بنفسه، وبيضم النخبة من المرابطين وحرسه الخاص، وتمركز في كمائن مخفية خلف الجيش. أما الأسبان فقسموا جيشهم إلى ميمنة وميسرة ومقدمة، وبدأت المعركة بهجوم خاطف شنوا فرسان الأسبان على مقدمة المسلمين الأندلسية، فاختل توازن المسلمين وهرب أغلبهم لمدينة بطليوس، ولم يثبت منهم إلا المعتمد بن عباد في مجموعة قليلة من الفرسان، فقاتلوا بكل شدة ووقع في صفوفهم العديد من الخسائر. وفي الوقت نفسه هاجم ألفونسو مقدمة المرابطين وأجبرهم على التراجع بعد خسائر بشرية كبيرة، فأرسل إليهم يوسف بن تاشفين قوة من البربر استطاعت اختراق قلب جيش الأسبان والاتصال بقوات المعتمد بن عباد، فخف الضغط على الأندلسيين وبدأوا يستعيدوا ثباتهم. إلا أن ألفونسو السادس زود من ضغطه على قوات داوود بن عائشة واستمر في تقدمه حتى أصبح أمام معسكر المرابطين. ومع قوة الهجوم الأسباني بدأت بقايا قوات المعتمد في التراجع، وفي الوقت ده اعتقد الأسبان أنهم انتصروا، فقرر يوسف بن تاشفين التدخل ومفاجأة العدو، وتقدم بقواته وهاجم معسكر الأسبان القشتاليين وأشعل فيه النار وأحرقه، وقتل كل من فيه، وهرب الباقين منهزمين نحو ألفونسو، وابن تاشفين بيلاحقهم، فتوقف ألفونسو عن مطاردة المعتمد وجيش الأندلس وانسحب إلى ما تبقى من قواته لإنقاذهم. فأدرك ابن عباد من انسحاب ألفونسو بوادر الهزيمة على القشتاليين، فأمر جنود الأندلسيين والمرابطين بمهاجمتهم، وساعتها عاد جنود الأندلس اللي هربوا في بداية المعركة إلى بطليوس وشاركوا في القتال، فقتل العديد من قوات ألفونسو حتى أوشك جيشه على الفناء. واستطاع أحد الجنود الأفارقة المسلمين طعن ألفونسو طعنة كادت أنها تودي بحياته، وفي الليل هرب ألفونسو من المعركة مع 400 من فرسانه، فانتهت المعركة بانتصار كبير وعظيم للمسلمين وهزيمة أكبر جيش أوروبي مسيحي تم تجميعه حتى اللحظة دي. وكانت المعركة دي شديدة الأهمية، فقد كانت السبب في إنقاذ الأندلس من السقوط المحقق وأخرت سقوطها ل400 سنة. وبعد انتهاء المعركة ترك يوسف بن تاشفين الأندلس وعاد بسرعة للمغرب بسبب النهاية المفاجئة لابنه وولي عهده، لكن لم يتعلم ملوك الطوائف الدرس وعادوا إلى فسادهم وصراعاتهم المعتادة. ورجع الأسبان بقيادة ألفونسو في الإغارة على المدن الإسلامية للانتقام من ملوك الأندلس، فعاد يوسف بن تاشفين مرة تانية بطلب من ملوك الأندلس سنة 1088 ميلاديا، لكن بسبب المشاكل بين ملوكها انتهت الحملة بالفشل، وعاد يوسف بن تاشفين للمغرب، لكنه توجه للمرة الثالثة للأندلس سنة 1090 ميلاديا، لكن المرة دي بدون طلب من ملوكها، وفرض حصار على مدينة طليطلة لاسترجاعها، لكن لم يساعده أحد من ملوك الطوائف. وبطلب من العلماء والفقهاء قام يوسف بن تاشفين بضم دول ملوك الطوائف وحصار كل منها والسيطرة عليها، بما فيهم المعتمد بن عباد، واللي طلب مساعدة ألفونسو ضد المرابطين ويوسف بن تاشفين. وبكده تم توحيد الأندلس ما عدا سراقسطة وضمها لحكم الدولة المرابطية، وجرى نفي ملوك الطوائف بالكامل إلى بلاد المغرب. وسنة 500 هجريا 1006 ميلاديا ينتهي عهد أمير المسلمين يوسف بن تاشفين بعد أن بلغ من العمر 100 عام، استطاع خلالهم أن يغير مجرى التاريخ الإسلامي بالكامل لعدة قرون. واعتبر يوسف بن تاشفين واحد من أعظم وأهم القادة في التاريخ الإسلامي والمؤسس الفعلي لدولة المرابطين، لجانب ما عرف عنه من الزهد والورع والعدل وحب الجهاد. وبيشبه البعض يوسف بن تاشفين بصلاح الدين الأيوبي في الشرق، فزي ما استطاع صلاح الدين الأيوبي توحيد مصر والشام والقضاء على الدولة الفاطمية، استطاع يوسف بن تاشفين توحيد المغرب والأندلس في دولة واحدة والقضاء على ملوك الطوائف.
وزي ما نجح صلاح الدين الأيوبي في هزيمة الصليبيين في معركة حطين، استطاع يوسف بن تاشفين هزيمة الصليبيين لكن في معركة الزلاقة. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمله لايك وتشاركه مع أصحابك عشان يوصل لناس أكتر، وتشترك في القناة وتفعل الجرس وتستنى الحلقة الجديدة وتشوف الحلقة اللي فاتت، وقول لنا رأيك في التعليقات وإيه هي المواضيع اللي تحب نتكلم عنها. وتقدر تتابع حسابات القناة على الفيسبوك وتويتر وإنستجرام. ولو حابب إن أنت تدعم القناة ماديا عن طريق موقع باتريون أو من خلال الانتساب للقناة، هتلاقي الروابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. شكرا.